السلام عليكم ورحمة الله. بالنسبة للتلاميذ اللي كيقراو في السنة الثانية بكالوريا أو الناس اللي غادي يدفعوا الباك ليبر، غادي نكملوا الشرح ديال الدرس ديال لي زوند ميكانيك. وصلنا لابارتي ديال لي زوند ميكانيك اللي هو لوسون. اشنا هو لوسون؟ لوسون فهو حتى هو كيشكل لنا اوند ميكانيك. بون، بالنسبة للوسون كيوقع لنا على هذا الشكل. مثلا كيكون عندنا واحد السورس دو سون اس، كيعطي لنا واحد الموجات صوتية على هذا الشكل. هنا واحد الأذن، واحد لوغي اللي كتسمع. بالنسبة للصون اشنو كيوقع له؟ كيوقع واحد واحد التمدد والانضغاط ديال وسط الانتشار. يعني هاد الموجات يقدر يوقع لها لا كومبريسيون لهاد الجهة ديال وسط الانتشار، ويقدر يوقع له تمدد. هنايا كيكون الانضغاط، وهنايا التمدد. الانضغاط اللي هو لا كومبريسيون، والديلاتاسيون اللي هو التمدد اللي هو الديلاتاسيون. Bon, donc le son est une onde mécanique progressive longitudinale. Il s'accompagne de la compression et la dilatation du milieu. يعني هنا كيوقع له la compression في هذا الاتجاه، وهنا كيوقع له la dilatation. يعني la compression الانضغاط ديال الميليو de propagation، la compression et la dilatation. وهنا وسط الانتشار milieu de propagation. Milieu de propagation. Mhm. Voilà, le son est une onde mécanique progressive. يعني هذه موجة ميكانيكية متوالية، progressive longitudinale طولية. il s'accompagne يعني كيصاحب معها. il s'accompagne دي de compression، يعني انضغاط et dilatation. dilatation du milieu ديال الوسط. مهم. وعندنا واحد الخاصية أخرى ديال لو سون اللي هي لا فيتاس دو سون ديبون دو ميليو دو بروباغاسيون. يعني سرعة الانتشار ديال لو سون ديبون، يعني عنده علاقة بالميليو دو بروباغاسيون، وسط الانتشار. لو سون سو بروباج، يعني الصوت كينتشر بلي فيت دون لي ليكيد اي دون لي سوليد كو دون لو لي غاز. يعني عندنا لو سون كينتشر لنا بسرعة في وسط اللي هو ليكيد سائل، والوسط اللي هو صلب لي سوليد بلي فيت كو، يعني بمقارنة مع الوسط الغازي لي ميليو غازو. دونك لا فيتاس du son dépend du milieu de propagation. Du milieu de propagation. يعني le son se propage se propage plus vite بسرعة dans les liquides et et dans les solides
dans les liquides et dans les solides que dans que dans les gaz. يعني هنا يعني هنا اللوسون اللي هو الصوت كينتشر لنا بسرعة في الوسط ليكيد سائل لي ميليو سوليد يعني الوسط الصلب بمقارنة مع الوسط الغازي اللي هو كينتشر بسرعة ضئيلة. غادي نشوفوا المميزات الثالثة ديال اللوسون. بالنسبة للمميزات الثالثة dans l'air sa célérité veut 331 mètres par seconde à 0 degré C. Dans l'air sa célérité vaut 331 mètres par seconde à 0 degré Celsius. Et elle augmente avec la température. هنايا في الهواء لا سيليغيتي السرعه ديال الصوت فو يعني كتوصل 331 متر بار سكوند في زيرو في 0 دوغري سيلسيوس في درجه الحراره صفر درجه صفر. مع درجه الحراره ملي كتاوغمونطا لا تمبيراتور اي اوغمونط افيك لا تمبيراتور يعني ملي كنزيدو في هاد لا تمبيراتور في هاد لا تمبيراتور يعني كتزيد لنا السرعه ديال الصوت في ليغ.